بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من سلسلة كل يوم موضوع طبي وكل يوم معلومة طبية جديدة، والتي تذاع على حضراتكم عبر قناة الطبية على اليوتيوب، امتدادا لهذه السلسلة العلمية كل يوم موضوع طبي كل يوم معلومة طبية جديدة. إن شاء الله اليوم حنحكي عن كيف تعالج السعال مع البلغم، ولكن في البداية يا ريت نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. طبعا أول كلام بسم الله الرحمن الرحيم وبنستعين والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد